ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هقول لكم على طريقتي كده في السريع على تخزين الباميه. انا بخزنها بطريقه حلوه جدا من غير بقى ايه ما احطها في ميه سخنه وبعد كده احطها في ميه ساقعه والكلام ده. انا دايما بغسلها غسله كويسه قوي قوي. انا هوريكم بقى ايه طريقتي عملي على طول. اول حاجه كده معايا 2 كيلو من الباميه. نفضيهم بقى كده. بعد بقى ما فضيت الباميه كده في طبق كبير، هما 2 كيلو. كل اللي هعمله هجيب بقى ايه حبه خل كده، يعني قد ربع كوبايه خل، نص كوبايه خل. تمام كده زي ما انتم شايفين. وهنزل كده بقى عليها بالميه واغطيها بالميه خالص. اهم حاجه كده ان انا اغطيها كويس قوي بالميه زي ما انتم شايفين. وبعد كده هسيبها يعني ربع ساعة نص ساعة، أهم حاجة تكون تتنقع كويس. وبعد كده بغسلها كويس جدا على مية جارية. وبعد ما بغسلها على مية جارية واتأكد إن هي نطفت خالص، بسيبها تنشف تماما وبعد كده بخرطها. طبعا بعد ما سبتها بقى ونقعتها حوالي نص ساعة وغسلتها كويس جدا على مية جارية، بعد كده لو عندك المجفف ده تجففيها برضو. اهم حاجة تجففيها كويس جدا يعني تتجفف كويس قوي من المية. يا اما بقى ممكن لو ما عندكش المجفف ده تفرديها بقى على اي فوطة نظيفة عندك وتسيبيها تنشف. اهم حاجة عايزين البامية تكون ناشفة. تمام. فانا هنشفها معاكم دلوقتي كده في المجفف. هلف كده المجفف معايا. بصوا بقى بعد ما جففتها بقت ناشفه ازاي. هجيبها كده، كل اللي هعمله هخلعها كده. انا هنا عايزه اوريكم بس الميه، شايفين الميه قد ايه؟ ميه كتير طالعه منها، نازله ازاي ناشفه ازاي، مفيهاش اي نقطه ميه. بس كده بعد ما جففنا بقى الباميه كويس قوي واتاكدنا ان مفيهاش ميه خالص. شايفين بقى الباميه الكبيره دي، الكبيره دي انا بخرطها وبعملها يعني ويكا. والصغنطوطه اللي زي دي كده اهوت زي الاحجام دي كده بقمعها وبخليها ايه باميه بالصلصه للطواجن. هقمعهم وهوريهم لكم شكلهم في الاخر. عايزه اقول لك بقى مش شرط انك تجيبي كميه كبيره وتخزنيها في نفس الوقت. كل ما تروحي السوق هاتي 2 كيلو، هاتي كيلو او اللي تقدري عليه، او انت على حسب انت بتحبي يعني ايه, تخزني قد ايه. يعني قد ايه، يعني انا بخزن مثلا ايه من 4 ل 5 كيلو كل سنه، بس بصراحه بينفعوني كتير قوي. ليه بقى؟ لان انا بعمل الكيلو على 3 اكياس. يعني الكيلو بالظبط كده بخزنه على 3 اكياس. يعني مثلا انا بعمل ربع كيلو بيبقى قليل، فانا ايه بعمل ايه باخد الكيلو بقسمه على 3 مرات. فلما لا بيبقى كتير ولا بيبقى قليل، بيبقى مظبوط كده على قد عدد الافراد الاسره بتاعتنا. تمام. وبعمل منه بقى الويكا، وبعمل منه الباميه بالصلصه. طبعا الصلصه اللي هي الطواجن، بنعمل بقى طاجن باللحمه الضاني. اهم حاجه بقى يعني عايزه اقول لكم احلى حاجه الباميه باللحمه الضاني، حاجه كده في منتهى الجمال. بصوا بقى، يعني واحده زي دي كده كبيره، بمسكها اقطعها بالشكل ده كده. انا عملت على فكره معاكم تخزين باميه قبل كده. وبجيبها بخرطها بالشكل ده كده. تمام. دي واحده كبيره اهي. كل اللي بعمله بشيل الزر اللي من قدام ده كده، وبعد كده بخرطها بالشكل ده. دي اللي هتتعمل ايه ويكا. طب تعالى بقى اوريكم بقى اللي انا هعملها ايه بالصلصه، بعملها ازاي، بقمعها ازاي. بص انا بقمعها ازاي، بجيب اللي هي الصغيره ديت اللي هتتعمل بالصلصه وبقمعها بالشكل ده كده. بص عامله ازاي زي قلم الرصاص كده. وبشيل الطرف اللي من تحت ده برضو، وبفتحها فتحه صغيره جدا جدا من الجنب كده عشان الصلصه تخش جواها وتبقى طعمها حلو قوي. هعمل معاكم برضو واحده تاني. ادي واحده صغيره اهي. كل اللي هعمله هبتدي كده ايه اقمعها زي القلم الرصاص كده اهوت، اعمل لها بوز زي القلم الرصاص كده، واشيل الجزء اللي من تحت وافتحها فتحه صغيره كده من الجنب. ليه الفتحه الصغيره دي؟ عشان الصلصه تدخل فيها. هعمل الكميه بقى كلها وهرجع لكم دلوقتي.
وهنا بعد ما كملنا قمعت البامية كلها وكيستها في الأكياس دي زي ما انتم شايفين، عملوا معايا 6 أكياس، 3 بامية اللي هي الويكة و3 بالصلصة. وطبعا هخزن حبة تاني برضو، وكل ما اطلع اروح السوق يعني اخزن حبة، يعني على قد ما اقدر، ما اجيبش كمية كبيرة واتعب نفسي. يعني كل ما اروح السوق كده اجيب ايه كيلو 2 كيلو اخزنهم. شايفين بقى ما شاء الله ما فيهاش نقطة مية، حلوة جدا جدا، بتفضل معايا من السنة للسنة ما شاء الله، حلوة جدا. وبس كده نكون وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. ولو عجبتكم طريقتي في تفريز البامية ما تنسوش اللايك الجميل والاشتراك في القناة، وربنا يحسن ما بين ايديكم. مع السلامة.